ما بتعرفي خانم؟ ولا بالعربي مرات صارت بقول مرته. بس ما بقول طليقته. لا. اثيوبي. طيب اثيوبي. اثيوبيا كمان. كمان انت خلاص، انت لا اثيوبي ولا سوري، ما بيمشي حالك. اي جنسية بدي اعطيكي؟ لا نحن معترف هيك يعني ما بصير. ما بدك تقولي انه مرته او شيء، لازم تكون عزمته على اسمه على اخره يعني. لكن شو والله انت عم تقولي مرته، طيب انا عم فاهمة ما بصير تحكي هيك. هلا انت مو على اسمه؟ ايه. مو في عقد زواج وحتى العيلة و و و الى اخره. ايه انت مرته هذيك خلص خلص صار كل واحد راح مكان. ايه ليش عم تحكي؟ يا ويلي خلص ليش تتوتري عادي. والله يعني بدي احكي لك امينه، امينه بنكون مثلا عم نشتغل.